السلام عليكم. نلتقي اليوم في درس جديد تحت عنوان لو جيرونديف. لو جيرونديف سهل ولكنه مهم. الاستعمالات ديالو: لو جيرونديف permet d'alléger les phrases. كيرد لينا لي فراز خفاف. Le gérondif est aussi utilisé à l'écrit qu'à l'oral. كتستعمل في l'écrit ou في l'oral. شفوي كتابي. Le gérondif est très souvent utilisé dans les lettres administratives ou professionnelles et dans les médias. كتستعمل في الرسائل الإدارية والمهنية وفي وسائل الإعلام. إذن هو مهم، غادي نلقاوه في عدة مناسبات ويجب أن نستعمله في كل المناسبات التي يمكن أن نستعمله فيها. إذن الآن إلى الأمثلة، نشوف الاستعمالات اللي كيعبر عليها لو جيرونديف. كيتستعمل للتعبير عن لا سيمultanéité، عندنا جوج الأفعال كيداروا في نفس الوقت. il marche en chantant، كيمشي وهو كيغني. إذن عندنا لو فيرب الأول هو مارشي، لو فيرب الثاني اللي هو شونتي او جيرونديف. هذا لو جيرونديف ديال لو فيرب شونتي، وهذا لو سوجي. يمكننا نعبروا على هاد لافراز، نحيدوا لي جيرونديف نعبروا عليها بطريقة أخرى. il marche pendant qu'il chante. هنا ما كاينش لو جيرونديف، ولكن هذا كيبين لا سيمultanéité، هاد pendant que. و هاد القاعدة يجب أن تحترم، أن لي دو فيرب بحال هنا مثلا شونتي مارشي عندهم لو ميم سوجي توجور. في لو جيرونديف خص يكون عندنا لو ميم سوجي. مثال ثاني: j'ai aperçu مريم en entrant dans la pharmacie. شفت مريم ملي كنت داخل لا فارماسي. هنا لو فيرب entrer au gérondif، le sujet هو je، apercevoir هذا au passé composé. نقدروا نعبروا على هذه الجملة بطريقة أخرى: j'ai aperçu مريم lorsque je suis entré dans la pharmacie. إذن هذه lorsque، أنا استعملت هنا le passé composé، ولكن يمكننا نستعملوا l'imparfait du verbe entrer lorsque j'entrais dans la pharmacie. المهم هذا التحويل هذا كيبين بأن هذا en entrant كيعبر على لا سيمultanéité، عندنا جوج الأشياء كيوقعوا في نفس الوقت. هو apercevoir اللي هو أنني شفت، و entrer في وقت ديال الدخول ديالي شفت مريم. يستعمل لو جيرونديف للتعبير على لا مانيير، يعني الطريقة اللي كيوقع بها الفعل. Elle est devenue riche en gagnant des prix. هي أصبحت غنية بالربح ديالها لعدة جوائز. عندنا هذا لو سوجي، لو فيرب devenir، وهنا لو فيرب gagner au gérondif، le gérondif du verbe gagner. بون، كنستعملو لو جيرونديف للتعبير عن لا كوز، السبب. il a gagné en se préparant mieux. ربح لأنه استعد بشكل جيد. علاش ربح؟ لأنه استعد بشكل جيد. إذن هنا هذا لو فيرب gagner، لو بروميير فيرب. لو دوزيام فيرب هو se préparer، ماشي préparer، se préparer. دونك هنا en se préparant هو لو جيرونديف. نقدروا نعبروا على هذه الجملة بطريقة أخرى ونزولوا لو جيرونديف. il a gagné parce qu'il se préparait mieux. هنا كاين عندنا سو، هاد الطابلو إلا بغينا كيبين لنا، إلا بغينا نحيدو هاد إيل ونعوضوها بجو ولا تو ولا ان نوتخ سوجي، هنا لي برونون اللي خصهم يتبعوها. مثلا إلا كان عندنا جو خصنا نديرو في بلاصة سو نديرو بلاصتها مو. إلا كانت عندنا تو على بلاص ديال هاد الإيل خصنا نستعملو بو هنا مع هاد سو في بلاصة سو. إذن أنا درت هنا أمثلة، حولت لا ميم فراز مع تو. tu as gagné en te préparant mieux. مع nous avons gagné en nous préparant mieux.
غير باش نبين كيفاش اننا نحترموا هذا لو طابلو هذا. Vous avez gagné en vous préparant mieux. إذن دائما احتراما لهذا الطابلو. لو سوجي هو اللي كيحدد لينا لو برونون اللي غادي نديرو. لو سوجي لو برونون. أمثلة أخرى لو جيرونديف كيتستعمل للتعبير عن لا كونديسيون. En faisant attention, tu éviterais les erreurs. إلا رديتي البال غادي تتفادى لي زيرور. نقدروا نعبروا عليها بدون هاد لي جيرونديف. Si tu faisais attention, tu éviterais les erreurs. هنا هاد التحويل هذا درناه غير باش نبينوا بأن هاد لو جيرونديف en faisant كيعبر على لا كونديسيون. لا كونديسيون اللي هي si tu. لا كونديسيون هو الدرس الجاي اللي غادي يكون فيه ان شاء الله الفيديو اللي غادي ندير. دونك هنا عندنا لو فيرب فير اون جيرونديف وهنا لو فيرب éviter او كونديسيونيل بريزون. اذا هنا حنا ذكرنا دابا 4 الحاجات كتستعمل فيها لو جيرونديف. هنا غادي نعطي واحد هاد الجمل هادي اللي جايه. لو كلون gagne sa vie en s'amusant, les enfants apprennent en jouant. هنا نقدروا نقولوا il gagne sa vie en jouant. نشوفوا فين غندخلوه، واش في 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4 لا كونديسيون ولا. مثلا الا قلنا كومون il gagne sa vie دونك هذيك لا مانيير. وهنا لي زونفون apprennent en jouant نقدروا نقولوا لا سيمولتانيتي. نقدروا لأن ils apprennent en jouant كيتعلموا وكيلعبوا au même temps. ونقدروا نقولوا أيضا la manière comment ils apprennent en jouant. ولكن بطبيعة الحال ما غتكونش لا كونديسيون لأن ما كاينش هنا si ils jouent ils apprennent. ماشي شرط أنهم يلعبوا باش يتعلموا. لا نيغاسيون كاين هنا مشكل كيتطرح. كيفاش نديروا لا نيغاسيون مع لو جيرونديف؟ مثلا عندنا il traverse la route en courant. بغينا هاد لو جيرونديف هذا ردوه نيجاتيف ما يكونش en courant. هنا il traverse كيقطع الطريق وهو كيجري. بغينا نقولوا كيقطع الطريق وهو ما كيجريش. كتصبح الجملة il traverse la route sans courir. وهذه قاعدة عامة. هنا كنديرو sans ونزيدو عليها الانفينيتيف ديال هاد لو فيرب. هي هذه القاعدة لا نيغاسيون كتكون sans بلس انفينيتيف. sans زائد الانفينيتيف ديال لو فيرب ديال لا فراز اللي فيه لو جيرونديف. مثال ثاني ils répondent en faisant attention. هنا اللي بغينا نديرو لا نيغاسيون بيان سور هو en faisant attention لأن هذا هو لو جيرونديف. ils répondent كيجاوبوا وهما كيديروا اتونسيون هما راضين البال. لكن حنا بغينا نقولوا كيجاوبوا وما كيردوش البال. جواب بدون ما الانسان بدون انتباه. ils répondent sans faire attention توجور احتراما لهذه القاعده ان لا نيغاسيون كيتستعمل بالسون بلس انفينيتيف. الان نشوفوا كيفاش نحصلوا على لي جيرونديف من كل الافعال. اي فعل خدينا نحصلوا على الجيرونديف ديالو. طريقه سهله كناخذوا لو فيرب كنكونجوغيو او بريزون مع لا بيرسون نو وكنحيدوا هاد او ان اس اللي كتكون في لو فيرب وكنديروا اون نزيدوا عليها لو راديكال ديال لو فيرب ونزيدوا عليها ا ان تي. الامثله ناخذ parler nous parlons le présent ديال parler avec nous parlons. دونك غادي نحيدو ان اس وناخدو او ان ها هي وناخدو لي راديكال اللي هي حيدنا او ان اس بقى لينا هاد لو راديكال هو هذا حطينا زدنا ان تي. كلهم هكا كلهم لي فيرب هكذا. مونجي زدت مونجي باسكو كتزاد فيه او دونك هاد او كتبقى هنا في لو جيرونديف en mangeant. le verbe placer زدت بلاصي هنا باش يكون لان على هاد السي سي دي اللي كتزاد دونك كتبقى محتفظ بها هنايا في لو جيرونديف
لو فيرب امبلويي على هاد إيكغيك هادي يعني كتبقى كنحيدو حنا غير او ان اس وكنديرو او ان ديالنا بلس لو راديكال بلس ا ان تي اون امبلويون. إذن هادو هما لي جيرونديف. لو فيرب فينير سي ان فيرب دو دوزيام جروب. هادو كلهم بربعة هما دي فيرب ديال لو بروميي جروب، غير كلها وطريقته. هذا عام بشكل عام، هذا كتزاد ليه او، كتزاد ليه لا سي دي، هذا فيه داك الايكغيك. هذا سي ان فيرب دوزيام جروب، كلهم لي فيرب دوزيام جروب. كيكون نو كتكون فيهم اس اس كتزاد نو فينيسون. إذن كنحيدو حنا او ان اس كنديرو بلاصتها ان تي اون فينيسون. ان فيرب دو تروازيام جروب فونير نو فونون نحيدو ان اس نعوضها ب ان تي اون فونون. لو فيرب دير سي ان فيرب دو تروازيام جروب، ولكن هاد التغيير ديالو هو ان هاد اس هادي ما كتكونش كايناش فيه ولكن تزادت. دونك نو ديزون اون ديزون نحيدو ان اس نعوضها ب ان تي اون ديزون. هذا هو لو جيرونديف ديالنا. الآن لي زيكسيبسيون. كاينين دائما القواعد في الفرنسي، كاينين دي زيكسيبسيون، كاين الحالات اللي كتخرج على القاعدة. مثلا عندنا اتر اون ايتون، لأن في نو كنقولو نو سوم، ما كنقولوش نو زيتون، دونك كنقولو نو سوم، ولكن حالة خاصة لو جيرونديف ديالو اون ايتون. لو فيرب افوار حتى هو كنقولو نو زافون، ولكن هنا ما كايناش اون افون، نو اون ايون كوم سا خارج على القاعدة. الفيرب الثالث اللي هو خارج على القاعدة هو سافوار اون ساشون، لأن نو كنقولو نو سافون، كنقولوش نو ساشون، كنقولو نو سافون. دونك هادو هما ثلاثة الأفعال اللي خارجين على القاعدة. أمثلة بهاد الأفعال هادو: En étant intelligent, il a eu 100% à l'épreuve. En ayant du temps libre, en ayant du temps libre, il en profite pour s'instruire. بما أن عنده الوقت الخاوي اغتنمها من أجل أن يثقف نفسه. Les citoyens refusent la loi en sachant qu'elle touche le droit à la liberté d'opinion et d'expression. هنا لكونه ذكيا فقد حصل على 100% في الامتحان أو الاختبار. أتمنى أن هذا الفيديو يكون فادكم، و إلا كان شي سؤال ولا شي ملاحظة كتبوها في الكومنتير ولا شي تعليق. وإلا عجبكم الفيديو ديروا إعجاب، واللي ما مسجلش في القناة يتسجل من أجل التشجيع ديالنا، من أجل بيان سور أننا نزيدو إلى الأمام. شكرا، وإلى فيديو قادم بحول الله.